السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من الأمور التي كان يحرص عليها النبي صلى الله عليه وسلم صيام يوم عاشوراء. كان يصومه عليه الصلاة والسلام، يحرص على صيامه، وكان يحث الصحابة رضي الله عنهم على صيام هذا اليوم العظيم. حتى قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم يوما يفضله على غيره من الأيام مثل هذا اليوم، يعني يوم عاشوراء. هذا اليوم يوم عظيم، نصر الله جل وعلا فيه الحق وأهله على الباطل وأهله. دخل النبي صلى الله عليه وسلم المدينة ووجد اليهود يصومون هذا اليوم، فسألهم عن صيام هذا اليوم، يعني ما الحكمة من صيام هذا اليوم؟ فقالوا إنه يوم عظيم نجى الله فيه موسى وقومه على فرعون وقومه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نحن أحق بموسى منكم، فصامه وأمر بصيامه. فكان عليه الصلاة والسلام يحرص على صيامه، وكان يحث الصحابة رضي الله عنهم على صيام هذا اليوم. وكان السلف رحمهم الله يصومون هذا اليوم حتى وهم مسافرون، حتى في السفر. ولما سئلوا عن هذا قالوا إن الفطر في هذا اليوم يفوت إذا كنا مسافرين. يعني أنتم تعرفون أن الإنسان إذا سافر فإنه يفطر إذا كان في رمضان، أما إذا كان في عاشوراء فإنهم يصومون، يقولون لأن الفطر يفوت هذا الفضل العظيم لصيام هذا اليوم. فأنا أنصح نفسي وإياكم يا إخوة بصيام هذا اليوم، وهو يوم واحد، والسنة أن يصام يوم قبله أو يوم بعده. وفيه من الفضل أن الله جل وعلا يكفر به ذنوب سنة كاملة. قال عليه الصلاة والسلام: صيام يوم عاشوراء إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا وإياكم على صيامه، وأن يتقبل منا إنه سميع عليم.